مشاهدينا الافاضل، اهلا بكم وسهلا في برنامج. صحة فطوركم ومرحبا بكم في عدد جديد من استوديو تكسار، الكاميرا الخفية اللي تخرج الفنانين من رحمة ربي. La jeunesse تطير. ما نحبش les députés، انا نكرههم. بابا ما خلالو. ما تهدرش على بابا. يهدر كيما شكسبير. انا ما نطفاش. يزيد يعشو. ضيفنا لنهار اليوم مستر ابي. نسمع مستر ابي هنا. وشنو شنو وش قلت؟ من هنا من هنا. على بالنا على بالنا، دوك نهبلوك كيما اللي فاتوا قبلك، يا كيف كيف مستر ابي. La différence بيني وبين زواوش القرمود هذول اللي تهضر لي عليهم تاع التواصل الاجتماعي، هذه différence بيني وبينهم قفله. دوك شنو هي القفله؟ ويفي، يطفى الويفي يطفى، انا ما نطفاش. با با با، شبعتنا خلايا على بالك. شفتي ما تهضريش، شفتي حق ربي، شوف نقسم لك بالله العلي العظيم، والله اللي لا اله الا هو، دوك نزيد نزعف شويه، شوف واش راح ندير، نصوتي شغل وكارو من صوتي، نصوتي عليك، نشبك فيك، نعضك في وجهك، وراس بابا غير نعضك في وجهك. اذا ما نحيت لك شلخه من وجهك من ما جابتني مره، سمعتي ولا ما كيش تسمعي؟ سمعت. اسكتي معنا اسكتي. انا خلعني، ما نزيدش كاع نهضر معاه. ايا ياسين شوف معاه. كل ما جاش ابي فنان، واش كان راح يكون؟ نكون فلاح، نحب الفلاح. يعني عندك بالك اللي في la famille فلاحين ولا؟ Non non، ما عنديش la famille فلاحين، mais نحب الفلاحه، j'aimerais bien تكون عندي ارض ديالي نفلحها نحرثها هكذا نحب. وسيدي كان فلاح واصلي فلاح وحي على الفلاح. شحال من واحد راك مضارب معاه؟ لا ما نحسبهمش، والله ما نحسب. هكذا. ماشي حاجه. تقريبا. ماشي انا حاجه. تقريبا شحال؟ ماشي حاجه، ماشي حاجه. ثلاثة، أربعة، خمسة؟ لا لا، شوف شوف، صحاب دعوتي باينين، صحاب دعوتي باينين. أعطيني رقم، أعطيني رقم، أنا أعطيني رقم. شوف كاين كاين أربعة، أربعة. هو طلب رقم، انا نطلب اسماء واحد. اما كيما نقولوا خليهم في l'anonymat. اسلام بدا تشرشيلو، خلينا نشوفوا شويه suspense. دخل anti-pouvoir. Anti-pouvoir؟ شكون قال لك انا anti-pouvoir؟ شكون قال لك؟ تهضر على ال vote يا ما نحبش les députés، انا نكرههم، ما قلتش انا anti-pouvoir، انا راني contre، انا علاش راك تهضر هكا؟ خليني نهضر، خليني نهضر، انا راني contre الاداره هذه، الاداره المعوجه، jamais يكون contre بلادي. ساكن في قلب تيبان يا اخو، ساكن في قلب تيبان يا اخو، ساكن في قلب تيبان، تمسخر بينا، ساكن في قلب تيبان تقول لي rappeur وساكن في F2، F2 في قلب تيبان ماشي في زيرالدا. هاي نولوا. راه نحن نقول لك. يا ابي. اسمح لي انت يا مازال ما بديناش، ما كانش هذه، ما كانش. علاش نسجلوا؟ معليش. ما تقلقش، ما تقلقش. اسمع اسمع، نهضر معاك دير بيا هدا، نقول لك نقول لك كلام عبا غير راح نسربي لك، حق ربي راح نسربي لك، ولا غير راح نسربي لك كنا بدي با فيلا، وش بيك يا هديلك؟ ما يكونش عندي طوموبيل، ها ها ما يكونش عندي طوموبيل، عندي كليو دبزه من مرنكه، نضربك المفتاح، المفتاح، نضربك المفتاح. والله ما حق عليك، والله ما حق عليك. نضربك المفتاح، المفتاح. والله ما حق عليك، ظلمتني، اقسم بالله غير. روح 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 روح، كمل. نهضر واش نحب يا تهضر واش تحب، حتى انا دوك نهضر واش نحب، حتى انا دوك نهضر واش نحب، انا دوك نهضر واش نحب. دوك نقول لك هذا، دوك نقول لك هذا، دوك نبدا نحضر، دوك هو imaginer. شوف. هو علاش أنا يخايل imaginer؟ خايلو. انا كيفاش نعرف باللي بتسكن باب الزوار؟ خلينا بديت بغنية دربك دربك، انا وين نعرفك؟ دير صحة، نسكن باب الزوار، عباك نسكن باب الزوار. في الصومعة. يا علاه ما تقولهاش في الكاميرا؟ تسكن باب الزوار وتسكن في قلب ديبا، ها واش حبيت نقول لك؟ انت بديت تعيط هذا ما صح، نهضر معك، صح نهضر معك. انا anti تسكن باب الزوار. صح نهضر معك، انا anti-pouvoir. Les rappeurs كاع anti-pouvoir. صح، كيفاش انا anti؟ West Side، انا عقليه West Side، هذاك بابا وبينهم يداقوا. تسمى باباك عنده. يا رب، ما عندناش فيلا، ما عندناش. Jamais ما ضربوك بساعه، دوك انا نهضر معاك، jamais ما ضربوك بساعه ديال 3 ملايين. Jamais jamais ما ضربوك ساعه jamais ما ضربوك ساعه دير 300 للوجه هكا عطاوك بها. C'est bon ابي. Jamais jamais ما ضربوك يا ابي، jamais ما ضربوك ساعه. ساعة يا ابي. نضربك انا بساعة ديك 300 ساعه، لو كان نضربك هكا يا أبي. تسقسيني انا ولا تسقسيني على بابا؟ ما تهضرش على بابا، ما تهضرش على بابا، واش باش تهضر على بابا؟ ما تهضرش على بابا. يا ابي خلاص يا انا اللي نغني ماشي بابا، إيه ما تسقسينيش على بابا. خلاص ابي، خلاص يا أبي. ما تقلقش، علاش تقلق ابي؟ Démonter لي حكايه. لا لا. معليش، شوف، تحقرني، طويل عليا، خشين عليا، ضربني بساعة 3 ملايين، معليش. بصح شوف، انت ضربني وانا نعرف كيفاش نجيب حق. صح، في اللي صدق ماشي في اللي سبق. اسكتي فاتحه. راني ساكته. فاطمه. اسكتي اسكتي، ما تهضريش. اسكتي، ربي شوف، نقسم لك بالله العلي العظيم، والله اللي لا اله الا هو، دوك نزيد نزعف شويه. شوف واش راح ندير، نصوتي شغل وكارو من صوتي، نصوتي عليك، نشبك فيك، نعضك فيك، وراس بابا غير نعضك فيك. شوف، تزيد معايا هضره عيانه ما نقولكش راح يصرى، قسما برب الرحمن. شوف، راح نصوتي هاك، ندير هاك، نصوتي نجيبها في طابله، من الطابله من صوتي direct نعضك شغل وكارو. من الا ما نحيت لك شلخه موتشك من يا اللي راك تضحك وفرحان ما جابتني مرة. سمعتي ولا ما كيش تسمعي؟ سمعت. اسكتي مالا، اسكتي. ولا الراب داخل في السياسه؟ إيه، parce que كل واحد كيفاش يشوف الراب. انا personnellement الغنى تاعي ما ندخلش السياسه، ندخل انا je préfère، انا شوي jour اللي قبل ما نغني على ظلمه نشعل شمعة. يعني يقولوا باللي ابي تبدل ملي بدا لدروكا، تبدل. كيفاش تبدل par exemple؟ تبدل، يعني ما ولا ما بقاش في style تاعو، بدل style تاعو، بدل الاغاني تاعو، بدل الكلمات، بدل كل شيء. Non non، مازالي toujours في style تاعي. Non، بنادم يت améliora. اسمح لي، عندي سؤال اذا معليش، هل تعتبر نفسك فنان؟ Oui. عرف لي الفن. كيفاش نعرف لك الفن؟ عرف لي الفن. انا تقول لي عرف لي الصحافه. عطيتني الفن c'est انسان، الفن c'est انسان. الفن انسان. لا لا، ذاك الفنان. خلينا نهضر معاك الفن الفلاني، نهضر معاك فلاني، نهضر معاك. Est-ce que عباك راك هاوشني على بالك، قسما بالله غير. يا اخي والله راني نهضر معاك normal، والله راني نهضر معاك normal. انت تلعب لي شغل غراق على بالك. والله راني نهضر معاك normal. Parce que مع الاول قبل ما تشعل الكاميرا كنتي كي الوليه، كنتي كي الوليه، كنتي خايفة من les caméras، ودوكا كبير يا راكي أخي أنا. ترجلي ياك، ودوكا راكي ترجلي، راكي ت réclamer. من قبل كنتي ساكته ودوكا راكي تهضري، درتي الجنحينه. ريحته. درتيهم هذوك، درتي الجنحين، وليتي صحفيه. دوك. نولو ابي، وعلاش ما يشاركش ابي في المهرجانات الدوليه، المهرجانات الدوليه؟ ان شاء الله كي اليوم يا خويا نولي نشارك في المهرجان الدولي ان شاء الله. انا je suis capable، انا نعطيها لك، انا je suis capable من غدوه ان شاء الله ندير عفايس خويا، نطرطق الدنيا، نطرطقها. ولا ما درت. هيا امشي، روح هيا، طيب طيب. يعني وعلاش كاينه بلبلة على اصبر. اصبر اصبر، واش كاين ابي؟ اصبر. اصبر ابي، ولا غير اصبر. اقسم بالله، اقسم بالله. تزيد في بيا، روح. اصبر يا ابي. روح روح، امشي، روح امشي، روح روح. يا ابي، يا ابي، اصبر اصبر اصبر. ما تدخلش روح نبيل، ما تدخلش روح نبيل، ما تدخلش روح، ما تدخلش روحك. مستر ابي قلبها وكسر لنا استوديو. السيسي النهار، ياسين يطير، اسلام مخلالو، ابي ولا صغير تهاوش من عقله. L'émission ديما تجوز. شيت شيت، حنكمل شيت. بصح شيت، بصح انا l'émission ديما نجوز. اقسم بالله غير الاخرى ما نجوزوهاش. ابي وجهي، دير لي الوجه يا يا شريكي، درت لك الوجه. يا ابي. وكان لازم علينا نقولوا له caméra cachée هكا باش يحبس علينا شوية تكسر. مشاهدينا، بعد اصرار كبير وابي خرج وحبط وطلعناه، وان شاء الله ما يزعفش علينا برك. هاي اسلام، تفضل، بعثونا اسلام برك. يا رانا قلنا المستر ابي باللي caméra cachée. والله ما زعفش علينا. هاي لك، هاي لك. نرفيتني grave انا. لا، حنا كنا اللي بدينا برك نقصروا معاك. عياني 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 عياني، ما تقدروش تيماجينيو. وان شاء الله الشعب الجزائري نقول له اسمح لي على الانفعال هذا اللي وقع وتهنى. Merci beaucoup خاوتي، نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وربي يجيبها لكم ان شاء الله بالنعمة ان شاء الله، ويعطيكم الصحة. نطرطق الدنيا.